Alors, on va. Salam alaikum. هاد الحصة سبيسيال 5 أكتوبر 88. 5 أكتوبر 88. 5 أكتوبر 88 هدرنا في الفيديو السابقة بأن تيراو بال ريال اي دي بال اكسبلوزيف وكملوا بهذه الطريقة. وكيفاش وعلاش بلوتو علاش ما طاحتش العصابة في هذاك بورتون العصيان المدني. اون فا بارلي دو طريقة العصيان المدني وصرا في 5 أكتوبر. C'était malheureux, c'était très grave. C'était très grave parce que c'est la première fois de toute l'histoire de l'Algérie. Enfin, il s'est passé des trucs avant, mais c'est que la première fois que العصابة الجيش الشعبي الوطني l'armée nationale populaire اللي هي c'est le fils. Enfin, on va parler du fils après. Hein. Là, je ne parle pas du fils. C'est Ibnet. L'armée populaire nationale, c'est l'enfant de l'armée de libération nationale. C'est-à-dire le الجيش اللي حرر الجزائر من المستعمر. الجيش اللي كان يضرب على المواطن. الجيش اللي كان يضرب على المواطن ولا يضرب في المواطن مش يضرب فيه بالرصاص. On a parlé des gens blessés, mais on n'a pas parlé des morts. الله يرحم اللي ماتوا في 5 أكتوبر 88. ماتوا باسكو علاه ماتوا؟ علاه الناس خرجت في 5 أكتوبر 88؟ اسكو كاين بوكو دو جون يساف با وما يتقفوش؟ ماشي كانت الزيت غاليه، كانت كاينه الزيت مي ما كانتش كاينه. كانت الزيت كاينه ماشي غاليه مي ما كانتش كاينه باش تتشفاو. كانت تحب تدي الزيت تدي معاها اوت شوز، تدي معاها طوماطيش، سينو ما تديش الزيت بصل بالبطاطا. داكوغ كانت سي فري كانت حلوه، الدنيا حلوه ومعيشها فيها بركه وكانت كاينه باسكو en fin de compte on était tous logés à la même enseigne. On parle du peuple là, on n'a pas ولاد العصابه. Donc on était tous logés à la même enseigne, c'est-à-dire بالمرفه بالقليل يشريو le même produit ويشريو في نفس سوق الفلاح ومونوبري Il y avait le phénomène du monopole et des subventions. Donc كنا في الاشتراكية وتماك c'était le virage, premier virage وين تقلبت بين الطوموبيل، تقلبت بين السيارة العربة ودورناها رأس مالية. On est devenu un pays un capitaliste sauvage. On est sauvage. On est dans une jungle. Le capitalisme c'est une jungle. C'est-à-dire le capitalisme cache الرحمة. الكابيتاليزم ما كاش رحمة. c'est-à-dire عندك فراك سواء فراك ولا comment dire ماشي c'est pire que ça. C'est pire que ça. Le capitalisme c'est que عندك تاكل ما عندكش تموت وما عندهاش علاقة باللي عندك قاري ولا فاهم ولا عندك دي كومبيتونس ولا عندك دي كاليفيكاسيون ولا سي با كوم سا كو سا مارش. الكابيتاليزم تاع الجيري ماشي هكذا. الكابيتاليزم تاع الجيري سي اوت شوز. بون دونك كنا في اشتراكية سيتادير كو نروحو لبومدينة على الاشتراكية. فان كونت سي بلو بروفون كسا. بون دونك كنا كان نشري كان بزيت صافية، كنا نلعبو لي ميم جو. ما كان عندهم لي جوي تاعهم شفالها مرفين. كان عندهم واحد لي جوي احنا ما عندناش. شفالها ولا ولاد مرفين. كنت عندكم دي جوي احنا ما نلعبوش بهم. ما علينا سي با كراف. Vous n'êtes pas encore, vous ما خرجتوش خير منا. Enfin je parle de là في جيبكم je m'en fous. Donc ربى ولادهم على السرقة والخداع والتنوفيق. شغلهم
كما قال لك يلعب بابا ما يخوفني وليدو هكذا. هذا يقولوا ناس زمان، هذه يشغلوا اون دي فياي نطقت اللي شاف فيديو اللي من قبل يفهم واش راني نقول دوك، اللي ما شاف فيديو اللي من قبل يسمى يفو فوار لي فيديو يسمى حبيت تفهم واش راني نقول، روح لي فيديو روح تسلسليا باش تفهم. Donc 5 octobre ça commence à devenir inquiétant, incontrôlable. هادو خرجوهم كاع وما كفاوش. اش نديرو باش نسكتو هذا المجتمع؟ كيفاش نديرو باش نهدنوه؟ كيفاش نديرو له لانستيزي؟ باش نكالميوه او مو قسمه يسيبو يشي سكور ما خرج باسكو لو بوفوار ولا كي الدرسه 5 اكتوبر 88 بوفوار راني نقول لكم ولا كي الدرسه الدرسه كتكون ماشي درسه صحيحه، درسه راشيه مسوسه مبوريه باسكو فات كونت سي ان بوفوار بوري depuis je vois هذاك الوقت مبوري اسمه دوكا مبوري اكثر من هذاك الوقت. En fait, quand il est moins solide que 5 octobre 88 parce que depuis les gens قراو وفهموا وتمعنوا. C'est pour ça que راهم مخرجين زادوا خدموا بزاف من هادو، فهمتوا؟ زادوا خدموا بزاف من هادو. دونك وهم يكون فيها مليح وكل ما عليناش، ماشي حتصير لكم هكذاك، مش حتصير لكم هكذاك باسكو ان فان كونت مور هاد لا فيديو ندير لكم كيفاش راكم حطيحوا باسكو فان كونت نقول لكم دوكا خير يفا لي في دومينو باش تفهموا تعرفوا لي في دومينو تاع واحد. هما لي في دومينو تاع واحد يصير لكم بالمقلوب، ماشي لي في دومينو حنا نعبزوا وحده لا انتم ما تعبزوا على الدو، انتم فوزالي فوز اوتو ديتروير vous auto expulser كيما نحيتوا ابراهيم بومزار تبداو تنحيو بالواحد وحنا نتفرجوا، نتوما تبداو تضاربوا من بيناتكم. Donc il va y avoir une guerre, on s'en fout qu'elle soit sanglante ou pas, c'est pas notre problème, c'est-à-dire c'est entre vous, il va y avoir une bagarre sur qui est le dernier à rester. بعد حنا نقعدوا نتفرجوا، حنا نتفرجوا. بون دونك 5 اكتوبر ولا كي الدرسه كيفاش يديروا؟ عيط لهم اف عيط لهم سيغتان ميت ايرو. وعيط لو كيش بار طاح لي بوليسي في الارض، ما عيش باغا انا عاون بكتو طاح لي البوليسي. Mitterrand, qu'est-ce qu'il a fait? C'était le temps de Mitterrand, l'ère de Mitterrand. L'ennemi, c'est l'ennemi public, l'ennemi numéro 1 de l'Algérie, هذاك هو l'ennemi 1. l'ennemi number 1. بدنا ندير على une séance على العلاقة بين كل رئيس اف والعلاقة تاعو كيفاش دونك l'intelligentsia واش تعرفوش مثلا l'intelligentsia c'est-à-dire enfin l'intelligentsia le moteur تاع السيرفو تاع المخميخ تاعهم كاع تاع الاف واش يدير؟ يدبر عليها. ايش يدبر عليهم؟ يستعملوا ce qu'on appelle l'opium, un des opiums du peuple parce que 5 octobre 88 الفوتبال ما نقدروش نستعملوه، on peut pas ouvrir les stades نديروا ماتش تاع فوتبال ونرقدوا به الشعب باسكو ان فات كنت ما بالكمش ماتش تاع فوتبال وزت لك كيفه باش تكونوا على بالكم. هذاك الماتش تاع فوتبال نهار يجوا يجوزوا اون لوا ولا يجتمعوا هما كيجتمعوا يديروا لكم ماتش تاع فوتبال باش نتوما تقعدوا تشوفوا في التلفزيون تقعدوا تسيبورتيو. انا بيرسونيلمون ماشي فوتبال ما يعرفوني الناس، ما عندي حد كاع في فوتبال تلعب لاجيري كونتر ما على باليش مع نابورت مع لينيمي بوبليك اف فوالا تلعب لاجيري كونتر اف ما نشوف ما نتيبور فينال دو كوب دو موند باش تفهموا à quel point je m'en fous de tous vos opiums. Donc شافوا بلي le football on peut pas l'exploiter في 5 octobre 88. Qu'est-ce qu'on peut exploiter comme autre opium? Ils sont partis. Ils ont un truc qui est instrumentalisé par l'État algérien, la religion.
La religion. Vous voyez tout ce qui je parle. Oui. FIS. Ils ont fait sortir. حبوا يرقدوا الناس بالدين. استعملوا deux personnes, ما نذكرهمش même pas. استعملوا deux personnes. Ils ont fait créer un mouvement. من بعد طمعوا الاخرين لي زيسلاميست طمعوا يطلعوا البوفوار. قال لك استعملناكم احنا قلنا لكم كالميو موفمون برك. قلنا لكمش او كاما وزاري كيما قالها ما نقولوا ليه من بعد نقولوا ليه كاما ما طلعت لهم فهمه على الراس. لي زيسلاميست حبيتو يديروا البوفوار الراق وصرا ما صرا. هاي الحكايه خدموا بهم باش يسكتوا الشعب. 5 أكتوبر 88 5 أكتوبر 88 الشعب مدغ لامسون داروا له طعمه جابوه غانيون. هاي الحكايه تاع 5 أكتوبر 88 وكيفاش لا سيتوياسيون وليدي من جات ولا سيتوياسيون كومون لا تورنور دي شوز. من بعد كي شافوا باللي لازم يزاباتي doivent appâter le peuple algérien. Ils doivent l'amadouer, ils doivent l'attendrir. يلعبوا له دائما يلعبوا له بالمشاعر. البالهم باللي المشاعر تاعنا قلبنا حار. فوالا انا با سون فوا ما عندناش سون فوا، ما عندناش دم البارد. غير كالكو بيرسون عندهم دم البارد، حاجه قليله. واش يديروا؟ يروحوا لواحد البلاد الجار، واحد بلاد جار، يجيبوا واحد الثوري اللي ما يسمعش به الشعب الجزائري، محمد بودياف. جابوه حطوه. محمد بودياف الله يرحمه ويوسع عليه، الله يرحمه ويوسع عليه. شوف هذاك كنت في الجامعه نهار اللي صارت الضربه تاع النابه. جابوه. كي جابوه شاف باللي الحاله ما تعجبش. الحاله ديجا هو انسان بروبر، وليد المسيله وانسان بروبر. حكايه هذه خانزه مي ان بوان انيماجينابل باش يلحقوا. حكايه نحكي لكم قصه. جاو ليه رئيس الجمهوريه، قالوا جابوا له واحد بون كاين على بالنا بلي كاين تغماس. ما نحكي لكم هذا التغماس هذا وين يلحق لي لبسه الكوستيم تاعو. قال مش با بزون ما نسحقش واحد يجيب لي كوستيمات انايا ويخيطهم لي في الرئاسه باش قال لهم دراهم الشعب هادو. قال ما عندي كوستيماتي. تسمى فهموا باللي جابوه باش يكالميو الشعب. تسمى بداو يلعبوا راي شغل نجيب هذا. تعرفوا الحكايه تاع كي تكون عندك فار في الدار جيب قط. دوك نحكي نفهمكم هذه ما نعاودو نجيبو غير بارونتيز تفهموني مليح. دخل لك الفار للدار جيب قط، من بعد تقلقت من القط تجيب كلب، بعد تقلقت من الكلب تجيب كدا، تقلق من كدا تجيب كدا، تلحق تجيب اليفون من الحيوان تجيب اليفون. بعد كي تجيب اليفون تقلق بزاف، تعاود تجيب الفار باش تخرج اليفون. هكذاك هما داروا لا بوكلي عصابه، لا بوكلي الحراك. هاد المره ما قدرتوش تيريوها الشعب، قدرتوش. دونك واش داروا اللي صار الحراك؟ واش داروا؟ هاو الشعب مثلا داروا اوب نجيبو واش هذا نخرجوه، نديرو نجيبو بداو يلعبوا بالراي. نجيبو الدين خرجنا به الفيس. وكيفاش نخرجوا الدين؟ نخرجوه بالناس الحرين. دونك بصح كي جابوا الحار يا مليح الدين هكذا. واش من كلمه اللي مات عليها؟ واش من كلمه؟ اسكو نفكركم جو بون تخي فوا لا فيديو حافظها باسكو جو لي في تيلمون فوا. قال ندوي المتطوره باش فاتنا بالعلم هكذا. قالها لهم مش فاوه. قال لهم الدين تاع الاسلام ويعطوا لجد يماه خباثه وخاينين الحركه. والحركي الكبير منهم الله يرحمه العربي بالخير. علاه العربي بالخير؟ باسكو العربي بالخير اذا حاجه اللي ما على بالكمش بها هو اللي كان
كان كيفاش يقولوا شرطي، كان بوليسي، كان يخدم في l'administration française. C'était un agent de l'armée française. حبيب الخير هذاك باش تفهموا مليح. C'était un agent de l'armée française. مصور في انترنت صور قديمه، راحوا كتبوا العربي بالمهيدي. نهار اللي حكموا العربي بالمهيدي سيتي لون دي بيرسون اللي كان حاكم العربي بالمهيدي، باش يشوفوا البلاد شحال مخدوعه. دونك سي نزار واش لحق في فيديو واش يقولها، من بعد ندير فيديو نحكم جو ميتريز مونتاج فيديو لو ساب، نحكم وعندي واحد لا فيديو نحكم دي بتيت كوبير ونديرهم شاك يسحق لا كوبير نديرها. سي نزار واش يقول، يا لو فيس كي تو على بوديف راه شغل طنوها احنا انا ناكل مني فيه ولا ناكل من ودني ياكل لو فيس كي تو حاب صابوت الليقه يمسحوا فيها الموت هكذا. هذه هي واش نمسحوا الموت كلشي في الفيس. علي هوب نجلت لو طورشون ومن بعد نجيبو بوت الليقه نولوا نحكي لكم. دونك قال لهم quand même on va pas en arriver là tu es un président en direct هكذا سي نزار هكذا. قال لهم يا الفيس كي تو ياك لو فيس كي تو. قال لهم باش دي تور اون بو تاتي بالعاطي زعما انتوما قتلتوه. قالها غوزالي قال لها في بريتي قال لهم لو بيبل ا دي فو لافي رامني فو لافي توي. باش شكون اللي قالها؟ الشعب سيرمون قالها. دونك جبتوه باش تخدموا به كيما قدرتوش تخدموا به، قتلتوه كيفاش قتلتوه؟ شغل فيه موستان، قتلتوش غير شغل فيه موستان، ما عطيتولوش ما با سلاح، شغل فاس فاس. قتلتوه في الظهر، ضربتوه في الظهر باش ماشي رجال نتوما ما تعرفوش تضربوه اون فاس، ضربوش اون فاس، ما تضربوه في الظهر هكذا. هذه حكايه تاع 88. وين لحقت الحكايه من بعد؟ سي كو انا مشيت قلبت، ماشي غير الدرايات بين الحكايه. vous avez dérapé, vous avez bafoué les droits de l'homme, vous avez bafoué la constitution au pied, vous avez عفستوا على كاع المبادئ اللي tous les principes, vous avez piétiné tous les principes et tous les codes, donc je peux pas me taire, je peux pas effacer mes vidéos, je veux pas que ma fille évolue dans un pays dans lequel je refuse de m'intégrer. عندي 50 سنة pratiquement et je refuse de m'intégrer dans une société dans laquelle je ne m'identifie pas. Je refuse de vivre comme le commun des التعب هذا. اخي بورتون قلت من العشاق من 40 يوم نسبح منهم. انا كنت 50 سنه معاكم، ما نقدرش نسبح منكم، ما نقدرش، ما نقدرش امبوسيبل. دونك ما نقدرش باسكو كان نسكت سيما انا من العصابه، كان نسكت انا من العصابه. الخطوره تاع غادي نقرا ما فيك ايتودي، راه فيك ايتودي باش يقول لك واحد يلحق واحد يقول لك انا ماشي خباش كيما نتايا، باسكو كي دوموندي لك ان كونساي، دوموندي لك نصحني كيفاش ندير باش في جامعه باب زوار نجيب الدوزيام اني تاعي يحصل كوانسا قاعد غير يكالي في الدوزيام اني، عطيت له نصيحه قلت له تحضر كاع لي كور كاع لي تي دي، تريفيزي لي كور، تبريباري كاع لي تي دي وتروح تاسيستي لي تي دي تاعك، ومن بعد اذا ما فهمتش حاجه او شارجي تي دي لي لا بور سا فو با دير شارجي تي دي اللي يدير لك الحلول تاع لي زيكزارسيس اللي يعرف يقري. كاع عطيت له هاد لي ريبونس واش قال لي خليني نمشي خباش كيما نتايا. يا خويا ما تبليش با تخبش، بصح يجي نهار وين تسخا اوبليجي تخبي لو غوطا، سا سخا ديفيسيل. دونك مازلنا نقراو حنايا، مازلنا نقراو باش نحاربوا العصابه، مازلنا نقراو طلب العلم من المهدي للهد كما اللي هبطت اقرا. وزيد كي تقول طلب العلم في الصين يقول لك حديد ضعيف. الصين واش الصين حضاره ولا ماشي حضاره؟ الصين بناو ولا سكون ابل ان ميراي دو شين.
الصين الصين هدرنا عليها لا دنيا فوا نعاودو نهضرو عليها. La Chine, les Chinois, ont ce qu'on appelle l'esprit communautaire, c'est-à-dire que ils sont pas égoïstes. Ils sont pas égoïstes. Les Chinois ne sont pas égoïstes. ما عندهمش الأنانية. ما عندهمش الأنانية. الثقافة تاعهم la sagesse asiatique elle est exceptionnelle. هكذا. Donc الحكمة من هذا الشيء c'est que حنا كانوا عندنا قيم تاعنا. On avait nos valeurs. On avait notre culture, on avait nos valeurs. On a voulu devenir plus occidentaux que les occidentaux. On n'est ni des occidentaux maintenant, ni on a gardé nos valeurs. On a perdu nos valeurs, on n'a pas gagné des valeurs de l'occidental parce que quand tu veux devenir quelque chose que tu n'es pas, tu peux pas. Tu peux pas avoir. Tu n'as que l'apparence. Tu n'as que l'apparence. زمان كان راجل يلبس السروال مستف وكانت المرأة تطفي الطعام. ماشي مسألة ماشي نهضروا على الطعام اون طونك طعام. كانت المرأة حرة. كانت المرأة حرة دون السونس ماشي ليبرتي dans le sens dignité. Dans le sens dignité. C'est-à-dire ils sont en train ils veulent à tout prix clochardiser toute une société, toute une communauté sauf اللي ما قدرولهمش كاين ديجا ما قدرولهمش ما قدروش يزعزعوهم باسكو سي دي حرار صحافة ترك.